Face les bus، بلاصة هنايا معروفة خواتاتي، ويبيع هنا المواعين هنا اللي قلت لكم يبيع bon prix خواتاتي. Déjà هذا هو المحل تاعي، نشري غير عليه. دوك نوريكم شا عجبني. شوفوا هذاك شباب، هذا روعه، هذا عندكم شباب ثاني. شعرهم ترمويات. بالوحدة 150. خواتاتي تاع اللاتاي راهم شابين ما شاء الله. قولي لي باين سقسيك، المواعين راهم رخاص ولا نتوما تبيعوا الرخيص؟ ياك parce que انا من داك ندور ونسقسي نلقاكم مطيحين 80,000 40,000 على اللي نشوفه. صادين في شي صوالح. والله يبارك ما شاء الله. المهم هنا les services عندكم هذا شباب. شحال هذا؟ هذا كبار والصغار 50. 50,000. 500. 500. قولي لي ما تحلبيهاش. ونا كاع مصلينهم 750. 750. انتو هذا شباب ما شاء الله روعه، الله يبارك. وعجبني تاني هذا زوج ب 100 120. شوفوا كشابين خواتاتي، زوج ب 120 روعه ما شاء الله. هادو تاني نفس ال prix، هذا 60 70 ما شاء الله. هذا تاني شابين. انا نبغي خواتاتي هكا حطه، يجيك ضيف ولا تحطي كيما هكا تجي الحية présentable. Même هادي فيلا قصر. شحال هذا؟ هذيك 650. 650. 720. هادي حداها 720. الله يبارك ما شاء الله. عندكم هادو تاني شابين 60,000. هذا تاني الغراف 420 ما شاء الله. هادي تاع القرعة شحال؟ هذيك 450. 450. حداها 350. وهادي راها tendance، هادي راها شابه. ثاني 350. 350 ما شاء الله. حداها 450. هادي 450 بصح شابه، زاجهم شي رقيق. شي رقيق هذا الاخرى شوية. عندها حطه شابه هذه. Même تاع العطور شابين راهم عندك 250 ما شاء الله. هادو تاع الخدامة تاني، شحال تاع الخدامة؟ 380. هادو تاع لاتاي. هادي شابه تاع العطور تاني. هذيك بالحبه. بالوحدة تنباع شابه. هذا تاع اللبن شحال يدير هذا تاع اللبن؟ 420. ما شاء الله. هنا الطباسه ما شاء الله. كما شفتوا خواتاتي راه en face les bus، معروف هذا المحل. شو قلتي لي؟ حدا الشنويه. شنويه راها كاينه ولا رحلت؟ رحلت، خاطر راني نقول ما كاش كاع الشناوه، داري نشوفهم بلاصتها دات الاسم. دات الاسم بصح. هادو تاع الشمع ياك؟ واه. هادو تاع لاتاي راهم 200. في قلبي هكا بلاوات كيما هكا، ان شاء الله نديرهم وندخلهم ان شاء الله لداري بحول الله تعالى. غير بشوي بشوي الواحد يشري. ولا واحد تاني كيما هاك ما بغاش يرتفد، كيما هاك تاني تجيب تحط النظرة تجي شابه خواتاتي تاع السنة، تجي شابه. ولا كيما هكا تاني هما c'est vrai غاليين بصح تشري بالواحد. خيتك قتلتني هادي. اوك شابه وثقيله، ها شابه هادي. وهادي تاني شابه، هادي شابه شابه هادي بزاف. اوه هادي وكا كاينه حتى هادي، هادي شابه بزاف. بالك نشري وحده كيما هكا، ربي يكتب، ربي من يكتب لنا حاجة ما كاش واحد يقلع حالنا، كاش اللي يقلع حالنا. لا ما نبغيش نزاج، خاف. شي هادوك شابين. هنا ال noir يتكلم، هنا غير ال noir راه يتكلم. ان شاء الله خصني وحده البغرير. شابين هادو. شحال هادو تاع التحلية هذا؟ صاير داير 50,000 الواحد بالبلاعه. اخواتي ان شاء الله يعجبوكم المواعين اللي قدمتهم لكم في هذا الفيديو. نتلاقوا في الفيديو الجاي، نقول لكم ربي يحفظكم والى الملتقى ان شاء الله. ربي يحفظكم ان شاء الله.